مساء الخير لكل مستمعينا ومتابعينا متابعي إذاعة بوير اف ام على الموجة 103.5. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج صحتك بالدنيا. رح كون أنا معكم من وراء الميكروفون عماد خلف، زملائي بالكنترول لافا ولورين. ضيفي بالاستوديو. حقيقة حلقة رح تكون مميزة جدا، حابب انه الكل يتابعها لحتى تستفيدوا، وموضوعنا هو مهم كتير. ضيفي باحث وأكاديمي هو الدكتور مروان حسين، إجازة في البيولوجيا والكيمياء الحيوية، ماجستير ودكتوراه في الأحياء الدقيقة الطبية من جامعة دمشق، محاضر في جامعة دمشق كلية العلوم سابقا، باحث وزائر في جامعة ليفربول وجامعة نيوكاسل في بريطانيا، زميل علمي وأكاديمي أيضا ليونيفرسال ساوث ويلز، عضو في جمعية الميكروبيولوجيا التطبيقية في بريطانيا SFAM، وأيضا نشر العديد من الأبحاث حول الجراثيم والمضادات الحيوية، كما حضر عدد من المؤتمرات المتعلقة بالجراثيم والفيروسات والأمراض. نحن وأنتو رح نرحب بضيفنا الدكتور والباحث الأكاديمي مروان حسين. أهلا وسهلا فيك دكتور. أهلا وسهلا فيكم، شكرا لكم وشكرا للاستضافة الحلوة، وإن شاء الله يكون لقاء إن شاء الله مفيد وممتع إن شاء الله. مستمعينا، للي حابب حدا يسأل أو ينضم لنا، فيكم تنضموا لنا عبر الرقم الأرضي 429 101 أو عبر الواتساب 093 82 80 81 4. عبر البث المباشر كل شيء برات البلد فيهم ينضموا لنا. بوير عربي عبر كومنت فيكم تكتبوا سؤال، رح نجاوب على سؤال بآخر الحلقة. دكتور، موضوعنا هو آني أو ملامس للوضع الحالي الجائحة الكورونا، لحتى نعرف مستمعينا ومتابعينا عن موضوع الجراثيم والفيروسات. يا ترى كتعريف عام للجراثيم والفيروسات. نعم. طبعا الموضوع يعني كتير متشعب وعميق، ولكن راح نحاول نبسط المعلومة قدر الإمكان. نعم. الجراثيم كائنات دقيقة لا ترى إلا بالمجهر، وكائنات منها مفيدة ومنها ضارة. نحن راح نركز خلال لقائنا طبعا على الجراثيم الضارة المتعلقة بالصحة. والصحة طبعا جانب مهم في حياتنا. الفيروسات طبعا، الجراثيم عبارة عن خلايا بسيطة دقيقة جدا، فيها مكونات خلوية بسيطة جرثومية. أما الفيروسات عالم آخر مختلف عن الجراثيم تماما. الفيروسات عالم دقيق جدا لا ترى إلا بالمجهر الإلكتروني. يعني الفيروس لازم يكون مكبر مئات الآلاف من المرات لحتى نشوفه تحت المجهر الإلكتروني. الفيروسات ليست خلايا. يعني مثلا ممكن هلا عند المستمعين او المشاهدين انه بيعتبروا الفيروسات هي مثل الجراثيم. لا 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 ابدا. الجراثيم خلايا، اما الفيروسات ليست خلايا، عباره عن حمض نووي او ماده نوويه بيسموها او جينات، وحول غلاف بروتيني بسيط جدا. يعني ما في نواه ولا اي شيء. ولا اي شيء، لا نواه لا مكونات خلويه، فقط عباره عن ماده نوويه، يا اما دي ان اي او ار ان اي. اللي دارس علمي بيعرف أكيد شو هو الدي ان اي او الار ان اي. حوله غلاف بروتيني. بيختلف شكل الفيروسات، اشكال مختلفه جدا تختلف من فيروس لاخر. الفيروسات طبعا بتسبب امراض مثل الجراثيم، بتسبب امراض للنبات، للانسان، للحيوان، وأمراض أحيانا مشتركة بين الحيوان والإنسان. تماما. وفيها عوامل خطورة رح نجي عليها بالفقرات الجاية. رح نتطرق لها. هذا كان هيك تعريف ومدخل لموضوعنا. موضوعنا هو مهم كتير. حابب مستمعينا أنكم تشاركوا رابط الحلقة لحتى كل زملائكم أو كل مين عم يسمعكم أو أصدقائكم ليستفيدوا من هاللقاء المهم اللي رح نركز على مواضيع مهمة كتير، وبالأخص فيروس كورونا الحالي والجائحة الحالية اللي شاغل بال العالم جميعا. دكتور، الأمراض اللي عم تسببها هالجراثيم هاي، لو تذكروا لنا بعض الأمثلة وسبب انتشار هالعدوى هاي. نعم. هلا الجراثيم كائنات كما قلنا دقيقة جدا، تسبب أمراض. فينا أمثلة طبعا، وأمثلة موجودة سابقا وفي منا حديثة.
مرض السل مثلا، نعم. مرض الحمى المالطية وهذا مرض منتشر طبعا، لا زال يعني. الحمى التيفية مثلا، بيسموها بالعامي التيفوئيد، هي تماما. طبعا هي بسموها حمات. الحمات يعني حمى، يعني مترافق مع ارتفاع درجة حرارة مع أعراض أخرى. الحمات هي في منها ناتجة عن جراثيم ومنها ناتجة عن فيروسات. الحمات الناتجة عن الجراثيم كما قلت أنا الحمى المالطية مثلا، نعم. بتسببها جرثومة اسمها بروسيلا. الحمى التيفية مثلا في منها جراثيم كلوستريديوم ناتجة عن تسمم الأغذية، يعني موجودة تماماً. بتسمم، وهذا كمان موجود مرتبط بصحة الإنسان هلا فينا نحكي عليه أكثر. أكيد. الجراثيم مثلا بتسبب القرحة المعدية، إلها علاقة بالقرحة المعدية مثلا، الهيليكوباكتر مثلا، في منها الكامبايلوباكتر أيضا. فقديما كان بيقولوا أنه والله القرحة ما لها علاقة بالجراثيم، بعدين اكتشف بعض أبحاث ودراسات اكتشف أنه لا، لها علاقة مع الجراثيم، ولكن لابد من توافر عامل آخر بيساعد الجراثيم على العمل وعلى المرض يعني. طبعا بعض الأمراض هي معدية وبعضها غير معدية. يعني معدية يعني غير لا تنتقل، بعضها لا تنتقل من شخص لآخر، وبعضها معدية تنتقل. الكوليرا مثلا مرض معدي، أمراض أخرى تنتقل مثلا. أما المعدية اللي بسبب إنتانات أحيانا يعني كبيرة، إنتانات مؤذية وضارة بالإنسان، إنتانات جلدية، إنتانات تنفسية، إنتانات الدم، جراثيم متنوعة، عالم متنوع من الجراثيم تسبب هذه الأمراض. طبعا هي بعض الأمراض، أنا ذكرت بعض الأمراض. في شيء اسمه، أنا يعني حابب أذكره، جغرافية المرض. يعني شو هو جغرافية المرض؟ إنه المرض هذا متوطن بمنطقة جغرافية معينة، يعني تماما. أكثر ظهورا. مثلا خلينا نقول الشرق الأوسط، الميدل إيست، في أمراض مثلا متعلقة بالقرحة المعدية، أمراض هضمية منتشرة. نعم. متوطن هذا المرض في التهاب الكبد في الشرق الأوسط مثلا. مثلا التهاب الكبد بأنواعه مثلا، التهابات جلدية معينة، العلاقة بالبيئة، بالحرارة، بالنظام الغذائي أحيانا. نعم. وهكذا. إذن هذا كمان لابد من أخذه بعين الاعتبار أحيانا. هي بالنسبة لبعض الأمراض. طبعا في نقطة العلاقة بالمقاومة، مقاومة الجراثيم هذه للأدوية، رح نجي عليها أكيد رح نضطر. دكتور، الصعوبات والتحديات أمام العلماء في إيجاد موضوع الصادات الحيوية. نعم. لمستمعينا يعني لنشرح أنه موضوع الصادات الحيوية هو الأنتيبيوتيك، يعني أي المضاد الحيوي، أو خلينا بالعامية نقول دواء الالتهاب. أو الصعوبات والتحديات أمام العلماء في إيجاد الصادات الحيوية الفعالة لها الجراثيم. نعم. صراحة الموضوع يعني يشغل بال العلماء والباحثين والأطباء في جميع أنحاء العالم وما زال طبعا. نعم. النقطة المهمة جدا في هذا الموضوع أن الجراثيم تقاوم الأدوية. الجراثيم كأي كائن حي يحاول أن يطور وسائل الدفاع والمقاومة لهذا الدواء. طبعا. إذن هو الجرثوم يقاوم المرض. كيف بيقاوم هذا الدواء؟ بيقاومه حسب نوع الدواء طبعا. بيحاول انه هذا الدواء ما يأثر عليه، فتنشأ ما يسمى بالجراثيم المقاومة للأدوية. تمام. الجراثيم المعندة امام الأدوية، امام الصادات الحيوية، الانتيبيوتيك. هلا الجراثيم هي لها اسباب طبعا، اللي بتسبب المقاومة لها اسباب كثيرة. الاسباب عدم الاستعمال الرشيد للصادات الحيوية. نعم. هذا مهم جدا، واعتقد الاطباء اغلبهم والمهتمين بيركزوا على النقطه هي، انه الصاد الحيوي هن بيوصفوا الصاد الحيوي للمريض. المريض يمكن بياخذ الدواء الجرعات على كيفه. تماما. لا يلتزم بإرشادات الأطباء بالمواعيد. أحيانا مثلا الوقت مهم جدا، الجرعة مهمة جدا، التنظيم مهم جدا، إكمال الجرعة مهم جدا. أيضاً. الانتهاء من الدواء مثلا تماما. بياخد حبتين 3 مثلا بيطيب بيترك. هذا الشيء أحد الأسباب المهمة لنشوء المقاومة عند الجرثوم. هذا الجرثوم لما بياخد الدواء
90% بيموتوا، بس ال10% ما بيموتوا. بيضل بيحموا حالهم بشكله شيء اسمه التبوغ. هذا شكل من الجرثوم بيدافع عن حاله، درع. بيحاول هيك يحمي حاله بنوع من الغلاف المقاوم. لبعد فترة بيطلع وبيرجع بس مقاوم للمرض، للدواء هذا. طبعاً. لذلك عرف الشفرة تبع الدواء. بيقاوم طبعا، له اساليب، نعم. له اليات ما فينا هلا ندخل فيها اكيد لانه لغه علميه شوي. نعم. مثلا الدواء هذا ما بقى بيأثر على الجرثوم بقى بيروح يمكن بالمرة الثانية ما بقى بيرجع للطبيب، بيروح يستعمل الدواء نفسه من غير ما يرجع للطبيب أو للصيدلاني إنجاز التعبير. لا، بياخده لحاله. يعني هذا شيء طبعا أحد الأسباب الثانية عدم النظام الصحي في المستشفيات. كمان هاد بسموه النوزوكوميال انفكشنز. النوزوكوميال انفكشنز هي انه مثلا المستشفيات نتيجه عدم اتباع القواعد الصحيه العامه، مثلا عدم الالتزام بالنفايات اللي بتطلع من المستشفيات، هي بتكون جراثيم مقاومه للادويه. شيئا فشيئا، يوما بعد يوم بتساوي او تؤدي الى تتكون جراثيم حتى مقاومه لامراض لادويه قويه جدا يعني. نعم. وهذا يحير العلماء يعني. أجيال جديدة من الأنتيبيوتيك طبعا أجيال جديدة من الجراثيم. والأطباء والباحثين والعلماء لازم يبحثوا عن أدوية جديدة دائما من أجل مقاومة الجراثيم اللي بتطلع. مثلا نضرب مثال جدا، في شيء جرثوم اسمه العنقوديات ستافيلوكوكس بيسموه باللاتيني أو العلمي. العنقوديات انتاناتها كثيرة، انتانات جلدية، انتانات دم، انتانات عينية، انتانات أذن، انتانات ما بعد العمليات الجراحية. مهمة جدا هي. نعم. يعني مثلا بعد العمليات الجراحية طبعا الطبيب بيعطي أدوية قوية جدا، رغم هيك بتطلع يعني جراثيم مقاومة. أو أحيانا العمليات اللي بيستخدموا فيها قطع معدنية، مثلا عمليات الركبة، عمليات نعم. المفاصل، عمليات القطع مثلا المعدنية المستعملة، أجسام أجنبية، القطع البلاستيكية المستعملة أحيانا في بعض العمليات الجراحية. صراحة هي بيسموها انتانات بعد العمليات الجراحية، وتؤدي إلى نشوء جراثيم مقاومة. إذن البحث عن بدائل بشكل دائم، البدائل عن الأدوية. نعم. أدوية جديدة، مصادات حيوية جديدة. أكيد. من أجل أن تقاوم هذه الجراثيم. هي فينا نقول الأسباب، التحديات المهمة جدا أمام أكيد. العلماء، وما زالت هذه التحديات قائمة. ويعني مثلا أنا بالدول المتقدمة صراحة، والدول يعني النظام الصحي شوي هيك عالي، ممنوع صرف الصاد الحيوي من دون وصفة طبية أبدا. هي واحد، يعني فيها غرامات. دواء حيوي، دواء مضاد حيوي بسيط، فيها غرامات، فيها متابعة، فيها رقابة مثلا. طبعا. ما بيصرفوا، بيروح عند الطبيب، بيروح على المستوصف، بياخذ وصفة طبية إذا هو الطبيب بده هالصاد الحيوي بيستعمله مثلا. يعني الأنظمة الصحية العالمية الآن إنه نحن بدنا نحاول نخفف من استعمال الصاد الحيوي بشكل عشوائي. تماما. لذلك صراحة هي أهم الأسباب، أهم التحديات أمام الأطباء وأمام الباحثين. أكيد. دكتور، قبل ما نروح أطلب من زملائي على فاصل، موضوع العشوائية يعني بس حقيقة شغل بالي كثير، هو من ناحية الأطباء كعلاج رح نتطرق له بعد الفاصل أيضا، وموضوع الناس أو العالم. نعم. المواطنين اللي عم ياخذوا الدواء بشكل عشوائي، بشكل غير منتظم. نعم. والتداعيات اللي عم تنتج عن هذا الموضوع. هذا بعد فاصل صغير رح نجاوب على هالسؤال هذا.
أهلا وسهلا فيكم مرة تانية مستمعينا ومتابعينا متابعي إذاعة بوير اف ام على الموجة 103.5. ضيفي بالاستديو طبعا هلا عم تسمعوا برنامج صحتك بالدنيا، برنامج توعوي طبي عم نستضيف فيه أطباء مختصين بجميع المجالات ونتطرق لمواضيع معينة. هالمواضيع هاي كلها تستفيدوا منها. موضوعنا هو جدا مهم، واختصاص الدكتور الموجود هو الباحث الأكاديمي الدكتور مروان حسين. هو مثل ما ذكرنا ببداية اللقاء أنه موضوع اختصاصه. فمستمعينا حاب أنه تستفيدوا من هاللقاء هذا في مواضيع ومحاور مهمة جدا رح نتطرق لها، هي مفيدة لكم، نتمنى الكل يتبعها، حتى الزملاء الأطباء أو عفوا يعني الأطباء كزملاء الدكتور يعني الأكاديميين يعني طبعا يتبعوا الإرشادات هاي. دكتور، كان سؤالنا الأخير هو موضوع العشوائية، سواء كان من ناحية الأطباء كإعطاء الدواء الفلاني بدون مثلا اتخاذ إجراء معين. نعم. فرضا أي طبيب نادرا عندنا بمنطقتنا بيلجأ لموضوع زرع البول، فرضا إنتان بولي شديد عند مريض ما، بيوصف له دواء معين دون اللجوء يعني مثلا يزرع له البول أو زرع جرثومي. أيضا نضطر لموضوع كمان نعيده للمواطنين اللي هن عم ياخذوا الدواء مثل ما تفضلتوا من شوي، إنه عم يصير الجرثوم مقاوم، ياخذ حبتين ويطيب وبعدين يصير في مقاومة. يعني المحور هذا لو طرقنا عليه. نعم. صراحة الموضوع مهم جدا يعني. من جانب الأطباء كما ذكرت، الأطباء والزملاء أنه اللي بيوصف المضادات الحيوية من دون زرع طلب إجراء زرع جرثومي. زرع هذا يكون زرع بول، زرع مفرزات الأذن، زرع الدم مثلا، مفرزات الحلق، أو أي مفرزات أخرى. أحيانا في مرضى العلاقة عندهم أمراض دماغية أو عمليات في الدماغ، فبيسبوه في إنتانات السائل الدماغي الشوكي. هي إنتانات خطيرة جدا يعني. إنتانات السائل الدماغي الشوكي مهددة، خطيرة جدا يعني. بتأثر يعني، لأنه العضو اللي له علاقة فيه هو عضو الدماغ يعني، أهم عضو في الجسم. لذلك طلب الزرع الجرثومي مهم جدا من ناحية الأطباء. الآن ممكن الطبيب مثلا يقول بدي استنى أنا نتيجة الزرع الجرثومي يومين، لأنه يوم للزرع يوم للصاد الحيوي. نعم. الطبيب ما بيستنى، أو المريض ما بيستنى، أو كمان الطبيب ما بيستنى تماما. ممكن، ما بعرف يعني، ممكن بعض الأطباء يقولوا المريض جاي أنا بدي أعطيه مضاد حيوي هيك شوي قوي. تماما. يعني مثلا في عنا الخفيفة، المتوسطة، القوية قوية يعني جدا. في فئات والتصنيف طبعا للصادات الحيوية. عفوا. بيقول إنه أنا إذا عطيت هيك ممكن المريض ما يرجع لعندي، ما يثق مثلا التشخيص تبعي. نعم. أنا أعتقد إنه يعني نحاول قدر الإمكان إنه نرفع السوية العلمية هي، نحاول نطلب إجراء. طبعا هذا شيء متعلق أيضا بالمخابر. يعني إمكانات المختبرات الطبية الموجودة، مثلا الأوساط الجرثومية الموجودة، الأدوات، الماتيريالز يعني أكيد. الموجود لازم يكون في شيء موجود حتى الطبيب يطلب يعني. أكيد. هي ناحية. الناحية الثانية طبعا في بعض الأطباء بيطلبوا صراحة وما بيوصفوا إلا بعد، أو إذا بيوصفوا ممكن يوصفوا مثلا المتوسطة الخفيفة. يعني هي مو مثل الصادات الحيوية القوية مثلا. الناحية الثانية الناس، مجتمعنا نحن، الآباء، الأمهات، الأخوة، الأخوات، يعني كل أهالينا، أقاربنا يعني، اللي حولنا، أصدقائنا، يعني بيتعرضوا لنفس الموضوع، نفس القضية صراحة. استعمال الصادات الحيوية بشكل غير رشيد، بشكل عشوائي، يعني عدم يعني الالتزام بهذه القواعد الصحية طبعا. يعني أنا بتذكر إنه في سلالات طلعت من الجراثيم مقاومة لصاد اسمه الإيميبينم. الإيميبينم يعني من الصادات القوية جدا يعني جدا. في سلالات جرثومية كانت مقاومة للسيفالوسبورينات. السيفالوسبورينات يعني تعتبر صادات قوية الآن وتستعمل الآن على نطاق واسع من قبل الأطباء ضد الإنتانات طبعا. فهذا الشيء طبعا الباحثين شو بيقولوا الأكاديميين؟
بيقولوا انت يعني اذا عملت انت بحث حول مقاومه الصادات الحيويه في منطقه ما، في مستشفى ما، بعد 5-6 سنوات لازم تعمل نفس البحث بنفس المنطقه. لماذا؟ لمراقبه الصادات الحيويه التي تقاومها الجراثيم، لمقاومه الوعي اللي بيصير الناس يا ترى كيف تستعمل، وهكذا. اذا القضيه صراحه تحتاج الى جهود جماعيه تماما. كل افراد المجتمع مع بعض، مع الوعي الصحي، يعني محاضرات حول هذا الموضوع، إجراءات صحية توعوية حول هذا الموضوع للناس، بأي فئات المجتمع، لأي فئات المجتمع، من أجل العاملين بالقطاع الصحي، من أجل الالتزام قدر الإمكان بهذه القواعد الصحية البسيطة اللي بتتخذ يعني الآن جميع الدول المتقدمة تعمل هذه الإجراءات. طبعا أنا لا أقول أنه في أمريكا أو في أوروبا لا توجد مثل هذه التجاوزات، لا، توجد هذه التجاوزات أيضا هناك أيضا توجد هذه التجاوزات في بعض المستشفيات، ببعض الوحدات الطبية صراحة. نعم. ولكن نحن نتكلم بشكل عام in general يعني. إذن النقطة كتير مهمة، الوعي الصحي عند الناس، استعمال، الالتزام بالجرعات والانتهاء من الجرعة، أيضا فهم يعني خلينا نقول إذا كان بالعائلة مثلا الأم الأب ما بيفهموا بهالموضوع، لازم الأولاد طبعا. إذا في واحد واعي بالعائلة قدر الإمكان يحاول يشرح، يحاول يؤدي دوره يعني واعي لهالقضية اللي حواليه. يعني هذا مهم جدا يعني. تماما. كلنا مسؤولون، أكيد كلنا مسؤولون عن هذه القضية، وعن لازم نؤدي واجبنا نحو التوعية الصحية قدر الإمكان. تماما. دكتور، بعض الأمراض اللي عم تسببها الفيروسات وسبب انتشار العدوى بهالشكل الكبير الملحوظ نعم. مؤخرا، يعني قبل ما يعني نفوت بموضوعنا هلا، كان قبل كذا سنة دكتور سمعنا بفيروس السارس، يعني ما بعرف كان تمت السيطرة عليه، ما يعني ما انتشر، ما صار وباء أو جائحة مثل الفيروس كورونا كوفيد 19. دكتور يعني لو تشرحوا لنا هالموضوع هذا، يعني الأمراض اللي عم تسببها الفيروسات وسبب انتشار هالعدوى. نعم. هلا الفيروسات كما قلت، الفيروسات عالم غريب جدا، عالم متنوع متعدد الأشكال، مختلف عن عالم الجراثيم. الفيروسات كما قلت أنا عبارة عن مادة نووية DNA أو RNA وغلاف نووي. الذي يحدث الفيروس مادته الوراثية قليلة جدا بسيطة. يعني مثلا فيروس الإيدز عبارة عن 9 جينومات فقط، 9 وحدات وراثية فقط. فيروس الكورونا كوفيد 19 أيضا مادته الوراثية الRNA طبعا بسيطة جدا. يعني الآن فيروسات أخرى، يعني قديما صراحة حدثت أوبئة نتيجة هذه الفيروسات، وهذه الأوبئة طبعا أدت إلى القضاء على الكثير من الناس، جائحة طبعا أو نتيجة إنتانات معينة ناتجة عن الفيروسات. الآن النقطة المهمة بالفيروس، هذا الفيروس البسيط خارج الجسم، خارج الخلية الحية، يعني in vitro خلينا نقول بالمصطلح الطبي، خارج الوسط، خارج الجسم، يعني عبارة عن يعني كأنه مادة كيميائية لا يعمل شيء وليس له القدرة على أن يعمل أو يعني ينسخ نفسه أو يتفعل أو ينشط. طفيلي معناته. طبعا طفيلي، متطفل. الآن طبعا بدنا نميز بين الطفيليات وبين الفيروس، بس هي الفيروسات مجبرة على التطفل. لماذا؟ لا تحتوي أنزيمات خاصة بالاستقلاب والنشاط، نسخ التكاثر. طبعا مصطلح التكاثر أنا أقول علميا لا يجوز إطلاق التكاثر على الفيروس، لأنه لا يتكاثر، ينسخ نفسه. الجرثوم يتكاثر، تمام. أما الفيروس، هذا نقطة دقيقة جدا مهمة، الفيروس ينسخ نفسه اعتمادا على ماذا؟ على الإمكانات والإنزيمات والبروتينات الموجودة في الخلية المتطفلة، المتطفل عليها، العائل يعني خلينا نقول المضيف. طيب النقطة المهمة جدا إنه هذا الفيروس خارج الخلية الحية ليس عليه أي مظهر للحياة، داخل الخلية الحية يتحول إلى عملاق يعمل وينسخ نفسه على حساب الخلية المضيفة. الآن النقطة الثانية المهمة جدا،
أن هذا الفيروس بنيته البسيطة هشة ضعيفة أمام الطفرات. الطفرات عبارة عن بيسموه موتيشن. الطفرة شو هو؟ تغير في ترتيب الجينات، تغير في ترتيب الجينات أو تغير في نوع الجينات. الآن هذا يعني أنا عم أقول بشكل بسيط جدا. تمام. يعني التغير هذا في ترتيب الجينات يؤدي إلى تغير في بعض الصفات في الفيروسات. لذلك تصبح الفيروسات مقاومة، هذه واحدة مقاومة، وأيضا غير مستجيبة للقاحات أحيانا. ليس كل الفيروسات. يعني مثلا التهاب السحايا بعضها أسباب جرثومية وبعضها أسباب فيروسية. التهاب السحايا الآن يوجد لقاحات لالتهاب السحايا، يوجد لقاحات لشلل الأطفال. تماما. لأنه فيروس شلل الأطفال نوعا ما ثابت، يمكن اللقاح أن يقضي عليه أو يشكل مقاومة عند اللي بياخذ اللقاح. الآن فيروس الإيدز أبدا لا يمكن إيجاد لقاح لفيروس الإيدز، وحتى الآن يعني من 1980 لحد الآن هي 40 سنة لا يمكن إيجاد لقاح لفيروس الإيدز، لأن بنيته الوراثية هشة تتغير باستمرار. تمام. الآن هذه نقطة عامة عند جميع الفيروسات. الكوفيد 19 أيضا يتعرض للطفرات، لذلك كل فترة وفترة يمكن أن يخرج سلالات جديدة كما ظهرت. هذه السلالات الجديدة سببها بنيتها الوراثية الهشة، هي سبب. السبب الثاني إنه في فيروسات بتهاجم جراثيم، وهذه الجراثيم طبعا هذه الفيروسات يمكن بشكل أو بآخر هم في ارتباط مع هذه الفيروسات الجديدة كوفيد 19. خلينا نقول كوفيد 19 أصاب هذا الإنسان، بعد فترة أصاب إنسان آخر، ممكن يتغير لأنه بنيته عم تتغير، بنيته الوراثية، فممكن الشكل هذا البروتين هذا يتغير من هذا الإنسان لهذا الإنسان. تظهر سلالات جديدة كما سلالة دلتا. سلالات أخرى اللي ظهرت حتى في الفيروسات الأخرى أيضا موجودة هذا الشيء، ولكن بشكل أكبر عند الكوفيد 19. لذلك العدوى أكثر، العدوى انتشار وعدوى بشكل كبير. أيضا الذي ساعد على الانتشار العدوى معروف، يمكن ناقشته بحلقات سابقة ببرنامجكم، الانتقال عن طريق الملامسة المباشرة، التنفس، رذاذ التنفس اللي بيصير طبعا، وأسباب أخرى. يعني هذا اللي ساعد على الانتشار أكثر وقوى من هذا الانتشار وزاد من هذا الانتشار صراحة. تمام. نعم تفضل. تمام. دكتور، الصعوبات والتحديات أمام العلماء في إيجاد الأدوية واللقاحات المناسبة بخصوص هالموضوع هذا، لو تحكي لنا عنه. نعم. الصراحة هو كما قلت أن الفيروسات استجابتها للقاحات بعضها جيد يعني مناسب، وبعضها لا. لماذا؟ وهذا يتبين من التجربة. تمام. يعني مثلا اللقاح طبعا بياخد ستيجات معينة، يعني ستيبس، في خطوات، يعني بعضها من 2 إلى 3 سنوات إلى 5 سنوات، حتى يعني يمكن أن نضع اللقاح تحت الاستعمال البشري، في الاستعمال البشري وفي السوق العالمية للدواء. يعني الذي حدث في كوفيد 19 صراحة، وهذه حسب المعطيات العلمية والأبحاث أن الجائحة انتشرت والوباء انتشر بشكل كبير وعظيم، لذلك حاولوا اختصار الخطوات لإيجاد اللقاح لأنها emergence under risks. يعني هي بسبب انه تحت الخطر، فالWHO منظمة الصحة العالمية اخذت هاللقاحات هي وحطتها من اجل حماية نوعا ما الناس. يعني إن هي اختصرت هذه الخطوات لحتى تدخل اللقاح في السوق العالمية. نعم بشكل او باخر قد لا، انا برأيي انه لا يضر، ولكن لابد من الحذر. لذلك هم حتى شركات اللقاحات، شركات اللقاحات اللي انتجت اللقاحات هي لا يعطوا الضمان اللي استعمله. يقولون مثلا اللقاح جديد، المرض جديد، لا يمكن أن نعطي هذه، لا يمكن أن نتوقع ماذا يحدث. نعم. قد نتوقع بشكل عام، ولكن قد يحدث هذا الإنسان كما قلت بنيته الوراثية هشة تتغير باستمرار. طبعا. التغير البروتيني هذا لسطح أو الغلاف الفيروس يؤدي أنه قد لا يكون هذا اللقاح له فعال أيضا، أو فعال بنسبة 60%، 70%. 30% الثانية تختلف من إنسان لآخر حسب العمر، حسب الجنس، حسب الأعراض.
حسب البيئة، أيضا حسب البنية الوراثية لهذا الإنسان. يعني هي كمان العلماء الآن الباحثين والعلماء الأبحاث اللي نشروها في ساينس دايركت داتا عالمية مشهورة طبعا، وكذلك في النيتشر المجلات العالمية الآن في العالم، لانسيت، كل الداتا العالمية. الأبحاث اللي هلأ عم يشوفوها عم يقولوا اللقاح لابد من استعمال اللقاح لأننا لا نستطيع، لا يمكن إيقاف هذا المرض، لضعه تحت السيطرة يعني نوعا ما لمحاولة الحد. كذلك له بعد اقتصادي، لأنه يعني عندما يعني يوقفون الناس عن أعمالهم، فهذا أيضا ضغط آخر يضغط على منظمة الصحة العالمية، على الناس، على المراكز الطبية، من أن يعني يستعجلوا في نتائج الأبحاث أيضا أو في اللقاحات. كذلك كما قلت أنا اللقاحات فعالة بنسبة معينة، حتى الشركات أيضا لا يمكن أن يعطوا هذه الضمانات إلا بحدود معينة. تماما. تمام دكتور، موضوع الفيروسات، ليش الفيروسات هن أخطر ما قبل كورونا، فيروس كورونا؟ شو هي آخر المستجدات الطبية بخصوص فيروس كورونا والفيروسات؟ النقطة المهمة اللي أنا بدي أربط موضوعي الآن طبعا بالنقطة السابقة اللي حكيتها، أنه البنية الوراثية الهشة الضعيفة، وأيضا الطفرات اللي بتحدث. كذلك طبعا هذا شيء شاهدناه، اختلاف الأعراض بين الناس، بين البشر، اختلاف الأعراض، أعراض نفس المرض. خلينا نقول كوفيد 19 أول ما ظهر أعراضه كانت تنفسية تماما. لماذا؟ أنا بدي أوضح، خلينا يعني إذا في الصورة كمان توضحوا الصورة مع الحديث. صورة الكوفيد 19 حول الغلاف البروتيني تبعه في جزيئات بروتينية. هذه الجزيئات البروتينية هي بيسموها ال ACE2. طبعا في إلى اختصار طبعا هي ال ACE2 هي جزيء بروتيني انزيم، طبعا هو انزيم. الانزيم خاص بهذا الفيروس. هاد بيسموه الجزيء البروتيني هاد له مستقبلات، يعني كيف لكل فيروس له خلية هدف. كل فيروس يعني الفيروس لا تهاجم الخلايا بشكل عشوائي. هي نقطة مهمة جدا تماما. الفيروسات لا تهاجم الخلايا بشكل عشوائي، لكل فيروس خلية هدف، تارجت، يعني بيهاجم هذا النوع من الخلايا. على ماذا يعتمد؟ أنا قلت إنه الغلاف البروتيني هذا الجزيء الإنزيم هذا البروتيني لازم يكون متوافق مع المستقبل الموجود على سطح الخلية المضيفة تماما اللي بتهاجمها. بالنسبة للكوفيد 19 اللي هو CD، أنا حكيت CD 147 هذا للسارز، هذا من عائلة الكوفيد 19. الكوفيد 19 هو ال ACE2. ال ACE2 هذا المستقبل وين موجود؟ هذا المستقبل تبعه موجود على سطح الخلايا التنفسية. موجود أيضا بعد ذلك اكتشف أنها موجودة على سطح الخلايا الأخرى. أول ما ظهرت الأعراض كانت تنفسية، صح، لأنه الخلية الهدف للكوفيد 19 هو تنفسي، كان خلايا جهاز تنفسي الآن. ثم ظهرت أعراض هضمية، لأنها يعني أيضا وجد هذا المستقبل على بعض الخلايا أو أنسجة الجهاز الهضمي. كذلك الكلية، كذلك القلب، نعم، بعض الأغشية في القلب أو الخلايا. إذن هذه المعلومات الطبية أو الأبديتس متى كانت تظهر تباعا؟ لم يعني ظهرت لها جائحة بشكل فجائي، فظهرت يعني ترافقت مع هذه الجائحة الأبحاث التي حاولت أن توجد حلول أو تعرف ما هذا المرض، كيف يهاجم يعني. إذن الخلية الهدف الآن العلماء يقولون نحن قد يظهر أعراض أخرى أيضا غير هذه الأعراض ممكن. وهنا أيضا نقطة مهمة جدا. لذلك على ماذا يعتمد؟ البنية الوراثية لكل إنسان، البروتين تبعه، يعني كل إنسان يختلف عن الآخر طبعا. حتى خلينا نقول نقطة مهمة جدا، في شيء اسمه ميكروفلورا الجسم. ميكروفلورا هو العبارة عن الجراثيم المتعايشة مع جسم الإنسان أو جسم الحيوان. نعم. متعايشة مع الجلد، متعايشة على الجلد وحول الفم، متعايشة في الأمعاء. نعم. تعيش بشكل سلمي متعايش. متى تظهر؟ تظهر عند ضعف المناعة عند الإنسان. أيوة. طيب الفيروس هذا ممكن يهاجم هالإنسان
أعراضه تختلف عن أعراض إنسان آخر، هو نفس العمر ونفس الجنس قد يكون. نعم. هنا أعراض هضمية، هنا أعراض تنفسية. هنا لم تظهر أعراض تنفسية ولم تظهر، يعني لم يظهر السعال، يعني يظهر. العلماء يقولون يعود إلى بنية الإنسان الوراثية، يعود إلى الاستجابة المناعية. نعم. وهي نقطة ذكرني فيها، أنا بدي أقول على الوقاية. تماما. نحكي فيها بالوقاية. أيضا البنية الوراثية هي الميكروفلورا أحيانا بيساعد الجسم على المقاومة. الآن العلماء يعملون على شيء اسمه ميتاجينوميك، يعني عبارة عن البيئة الميكروبية لهذا الإنسان. بياخذوا عينات، بيدرسوا البيئة الميكروبية ودوره في دعم الجهاز المناعي لمقاومة الفيروسات والجراثيم. أبحاث الآن عالمية على مستوى عالي الآن موجودة. أنا حاولت، طبعا الآن عم نحاول إنه نعمل فريق بحثي إن شاء الله نتوفق فيه، فريق بحثي إنه بالتعاون مع جامعات في بريطانيا، إنه نحاول نعمل هالأبحاث اللي لها علاقة بالميتاجينوميك أو دراسة البيئة الميكروبية ودورها في دعم الجهاز المناعي عند بعض الناس. كذلك نقطة قبل ما انهي الموضوع، اللقاحات صراحة خلينا نقول ظهرت ثورة في اللقاحات الآن. نعم. اللقاحات المعتمدة على الطريقة الوراثية، خلينا نقول الهندسة الوراثية. الآن الموجود بالأسواق لقاحين أو نوعين من اللقاحات. اللقاح بالطريقة التقليدية اللي هي اللقاح الصيني، هو على الطريقة التقليدية. شو الفرق بين الطريقة التقليدية والطريقة الحديثة باللقاحات؟ ممكن يعني ناخذ فاصل وبعدين معلش. مستمعينا للي حابب ينضم لنا، طبعا نحن شارفنا على نهاية الحلقة أكيد ضيفي بالاستديو الدكتور والباحث الأكاديمي مروان حسين. طبعا رح ناخذ فاصل، زملائي أكيد رح يحضروا لنا فاصل صغير، خلوكم معنا. موضوعنا هو مهم كتير، موضوع الجراثيم والفيروسات عم نحكي عنها، وبالتحديد فيروس كوفيد 19 والجائحة هاي اللي الكل عم نعاني منها. خلوكم معنا بعد الفاصل، كتير في معلومات مهمة جدا بتخص لكم كلكم، بتمنى الكل يحضر ويسمعنا. مرة تانية أهلا وسهلا فيكم مستمعينا ومتابعينا، متابعي إذاعة بوير اف ام على الموجة 103.5. موضوعنا وحلقتنا كتير جدا مهمة، أيضا بما يخص موضوع الفيروسات وعلم الجراثيم والفيروسات. مستمعينا ضيفي بالاستديو الدكتور والبحث الأكاديمي مروان حسين، إجازة في البيولوجيا والكيمياء الحيوية، ماجستير ودكتوراه في الأحياء الدقيقة الطبية من جامعة دمشق، محاضر في جامعة دمشق كلية العلوم سابقا، وكتير حقيقة ما رح أخذ وقت بالتعريف بضيفنا. هو كان موضوعنا أو آخر النقطة اللي عن اللقاحات. تماما، تفضل دكتور. هلا اللقاحات، في نوع من اللقاحات موجودة الآن في الأسواق العالمية. اللقاح المعتمد على الطريقة التقليدية اللي هو السينوفاك، وأعتقد بعض الشركات الأخرى السينوفاك أو الكورونا فاك. خلينا نقول ليش الطريقة التقليدية؟ الطريقة التقليدية مثل اللقاحات القديمة السابقة، لقاح الكزاز، لقاح التهاب السحايا، لقاحات أخرى اللي هو بياخدوا الجرثومة أو الفيروس نفسه مضعف ميت وبيدخلوه للجسم. طبعا بيحطوه بسائل معين، بسائل لا يحفظه طبعا، بيحقنوا للجسم من أجل تحفيز جهاز المناعة على تشكيل أجسام مضادة قبل أن يدخل الفيروس بشكل حي وفعال للجسم. هي الطريقة التقليدية، يعني هو عبارة عن الفيروس، كأنه الفيروس يدخل لجسمك بشكل طبيعي. الآن طبعا جهاز المناعة بشكل الانتي بوديز طبعا الاي جي ام الاي جي اي، وهذا الاختبار هذا اللي عم يعتمدوه في كشف لما بيكون الانتي بوديز الموجودة في الدم، بيقولوا
أو الاختبارات اللي بيسموها الPCR أو إيلايزا، فينا نجي عليها بعدين، تقنية هي الأمور. إلى أن النوع الثاني من اللقاح اللي هو المعتمد على طريقة الهندسة الوراثية. هذا النوع من اللقاح شكل صراحة ضجة عالمية في العالم، وأدى إلى طبعا ظهرت تقارير، ظهرت بعض الأمور أو التحقيقات، خلينا نقول أن هذا اللقاح يضر بالإنسان، يضر بالبشر، يضر النقطة المهمة عندهم أنه هن شو مساوين يعني طريقة الهندسة الوراثية. درسوا الRNA المادة الوراثية لهذا الفيروس، قاموا جابوا شكلوا البنية شبيهة للفيروس بشكل صنعي للRNA الفيروس، بيسموه لذلك بيسموه طريقة الRNA mRNA RNA ماسنجر بيسموها. الام هي جاي من الماسنجر. ليش؟ الRNA الفيروسي هن شكلوه بشكل صنعي مشابه للفيروس هذا، للRNA الفيروسي، لأنه هو المادة اللي بيسبب أو بينسخ وبيسبب الإمراضية. طيب، فبيدخلوه للجسم. الآن التحقيقات والجهات المعارضة لهذا اللقاح واللي عملوا فوضى كتير طبعا صراحة، قد لا أتفق مع هذه الفوضى بشكل كبير. يعني هناك نوع من البروباغندا الإعلامية، نوع من الإجندة أنا أعتقد فيها. قالوا يعني حاولوا أنه الناس ما تأخذ هذا اللقاح صراحة. هاي نقطة مهمة جدا. يعني الناس متخوفة ما زال. الآن أنا كنت يعني أنا متواصل مع ناس في أوروبا، وناس متواصل أيضا في أكثر من دول العالم. كثير من الناس متخوفين من هذا النوع من اللقاح، لأنهم يستمعون عبر وسائل التواصل إلى هذه الفيديوهات وهذه التحقيقات صراحة. بعضهم أطباء وبعضهم ليسوا أطباء، ليسوا مهتمين بالجانب العلمي، أو قد يكونوا سياسيين، قد يكونوا إعلاميين صراحة. ليس بهذه يعني بهذا الشكل. أعتقد قد يكون له تأثيرات. كما قلت، لا يمكن التوقع بالنتائج، هذا الذي يخوف. يعني لماذا؟ هذا الRNA الفيروس لما مندخله للجسم قد يؤثر على البنية الوراثية لبعض الناس، أو لا يؤثر في البنية الوراثية لناس آخرين، وهذه النسبة قد تكون 10%، 20%، ليست أكثر من ذلك. لذلك تخوف صار. طبعا الآن ما زال الجدال قائم صراحة. تماما. عندما متى يحسم هذا الجدال؟ بعد أن يأخذوا الناس هذا اللقاح بعد سنة، سنتين، 3، ممكن أبحاث أيضا تظهر أنه لا توجد أعراض، ويمكن أن نأخذ هذا اللقاح بشكل آمن وفعال ولا يمكن. إذا كنت متخوف من اللقاح بالطريقة الهندسية الوراثية، خذ اللقاح الصيني. هذا اللقاح بالطريقة التقليدية لا يمكن، أو أي لقاح معتمد على الطريقة هي. لقاح عادي آمن لا يمكن أن تحدث كأي لقاح عادي أن تأخذ. أعراض جانبية حتى الأعراض الجانبية لا تظهر عند جميع الناس طبعا. حتى الأعراض الجانبية طبعا. وهذا يعني هذا نقطة مهمة جدا عند واللي أثار أمور كتير طبعا في هو كان هذا سؤالي، مخاوف الناس من أخذ الجرعة هاي كانت مهمة كتير، والدكتور حكى يعني وسلط الضوء على هالموضوع هذا. دكتور معنا دقيقتين طبعا، الزمن داركنا، واللقاء كان جدا رائع ومعلومات جدا مهمة. دكتور، موضوع التوعية الصحية حابين نختم، باعتبار منبر بوير هو منبر توعوي وبرنامجنا هو فقط توعوي، يعني حابين انه المستمعين والمواطنين يستفيدوا من البرنامج هذا. موضوع التوعية الصحية العامة، الأمراض الجرثومية والفيروسية، الصادات الحيوية مثل شوي تفضلتوا واستعمالها، دعم وتوعية وتقوية جهاز المناعة، التوازن الغذائي ودوره في الوقاية والوقاية العامة. لو بمختصر هالمعلومات رح احاول انا يعني اضغطها في 3-4 دقائق بس. تفضل دكتور. رح يكون في شوي صعوبة فيها. على كل، قبل ما احكي بالموضوع الابحاث الجديدة الان ايضا خلينا نقول في مقاومة الجراثيم والفيروسات ومنها كوفيد-19، أبحاث جديد جدا، والآن ما زالت الأبحاث جارية، أبديتس يعني في الداتا العالمية. بيحاولوا ياخذوا المصادر الطبيعية لمقاومة هذه الجراثيم والفيروسات. مصادر طبيعية مثل ماذا؟ بعض النباتات، بعض الزيوت النباتية، بعض المستخلصات الجرثومية. انتبه، مستخلصات جرثومية، يعني ممكن ناخذ مستخلص جرثومي ونعمله كدواء من جراثيم مفيدة. طبعا. انظر،
مستخلص جرثومي مع مستخلص نباتي، ومن شكل لقاح، من شكل دواء لهذه الفيروسات وهذه الجو. والأبحاث موجودة، يعني مثلا أبحاث على السارز استخدموا فيها الكركمين. شو هذا الكركمين؟ الكركمين هو من الكركم، مادة الكركم. كركم موجود. الكركم موجود في الأسواق، في المطابخ. في المطابخ الناس عم تستعملها طبعا الكركم. نعم. الكركمين مادة طبعا بوليفينولز. البوليفينولز بشكل عام أدوية راقية جدا، يعني بتقوي جهاز المناعة، بتساعد، بتنشط الجسم. فالكركمين أنا أقول هناك أبحاث الآن وما زالت الأبحاث جارية. قد لا يكون النسبة يعني هي فعالة في جميع الأنواع الجرثومية والفيروسية، ولكن أظهرت النتائج جيدة ضد السارز، وبعضها ضد الكوفيد 19 بنسبة 40%، وبعضها ضد الجراثيم. انظر الكركمين، أنا عم أقول مثال. هناك أمثلة أخرى. طبعا الكركمين هي من الفصيلة بيسموها زنجبيراسي، اللي هي الفصيلة الزنجبيل من نفس الفصيلة. الزنجبيل من نفس الفصيلة، الكركم من نفس الفصيلة ولكن نوع آخر. طبعا في له أنواع، بنحاول ناخده، إذا بناخده هيك صافي شوي فيك تاخده أنت بشكل مباشر، فيك تاخده بشكل زيوت كمان مفيد جدا، وله يعني فيها مضادات حيوية، مضادات فطرية، مضادات أيضا فيروسية، وفيها أيضا مواد بتدعم جهاز المناعة صراحة. طبعا عم معتمد على الأبحاث أنا تماما. الآن هناك مثلا مستخلصات أخذينها من نباتات مثل الآس بيسموها، ما بعرف كيف شو بيسموها هي، أنا بالعربي بيسموها الآس، الميرتاسي بيسموه باللغة اللاتينية العلمية. أخذينها من الجذر، أخذين من الأوراق، أخذين من الثمار، وموجودة طبعا تظهر بالصيف أحيانا بآخر الصيف. هي حب هيك ثمار صغيرة مفيدة جدا، فيها أنتي أوكسيدانس، أنتي فايرال، أنتي بكتيريال. يعني مستخلصات أخذينها من القرنفل، مستخلصات أخذينها من بعض النباتات الأخرى معروفة طبعا، من خلينا نقول الأعشاب مثل إكليل الجبل. يعني عم يحاولوا هلا العلماء يعتمدوا على المصادر الطبيعية ضد هذه الفيروسات وهذه الجراثيم عموما. يعني وصراحة يعني أنا نصيحتي الصحية خلينا نقول إنه العالم لما بتاخذ كوقاية بتعمل برنامج غذائي، تاخذ هذه الزيوت أو هذه المواد بشكل طبيعي، أعتقد إنه راح يكون له دور كبير في دعم جهاز المناعة. يعني عدم التفكير انه بشكل نفسي انه بهذه الفيروسات او هذه الجراثيم والخوف، لا الخوف الحالة النفسية بتأثر على جهاز المناعة فكرة تماما. يعني هي نقطة مهمة جدا. الآن خلينا ناخذ، خلينا نقول على السريع برنامج صحي غذائي بسيط. يعني صباحا زيت حبة البركة مثلا. زيت حبة البركة فيها مادة النيجلون. مادة النيجلون أو النيجلين هذا داعم لجهاز المناعة قولا واحدا أبدا. داعم لجهاز المناعة بإضافة لدوره في فتح شرايين الدم أحيانا، له دور بهالشيء. طبعا أنت بتاخده بشكل برنامج. يعني زيت حبة البركة كل صباح على الريق، مع مثلا بالصباحا إذا بتاخد حليب حط فيه شوية كركم. أنا هيك بقول يعني أنا مثال هذا طبعا. تمام كمثال. زيوت أخرى فيك أنت تاخذها مو شرط كل يوم، يعني زيت اللوز مثلا. زيوت مستخلصة من زيت السمسم كتير مفيد. زيت السمسم شوف قد ايه رخيص وقد ايه متوفر. يعني هذا بيساوي وقاية كتير حلوة، معتمد على الأبحاث طبعا. وقاية كتير حلوة للجسم. لما بتاخذ هالشيء انت تاخده بشكل برنامج، يعني على مدى شهر، يوم ايه يوم لا، بتاخده بشكل منظم. في خلطات مثلا انت شاي الأخضر مع القرنفل مع في عشب اسمها المردكوش او المردقوش. يعني هالخلطة هي بعد كل وجبة غذاء مثلا بتساعدك على حتى بتخفف وزن وحتى بتقوي جهاز المناعة. يعني عم بعطي هالخلطات هاي بشكل سريع جدا تماما. يعني في خلطات أخرى ممكن إذا في مجالات أخرى أو نقاط أخرى إن شاء الله في لقاءات نجي عليها. أكيد. أنا عم بحكي على هي لأنه هي مقاومة للفيروسات، بتدعم جهاز المناعة. أنا ما بقول إنه رح تحميك على الفيروس أو لا أنا ما بقول هيك. حتى اللقاح في ناس أخذين لقاح ويصيبوا بالفيروس، يعني هي ما لها علاقة. نعم. ولكن أنا بقول إنه بتخفف أعراض كتير ومجربة، بتخفف أعراض كتير عند بعض الناس اللي أخذوا، حتى اللي صابوا وأخذوا الخلطات هي كانت أعراض كتير خفيفة عندهم تماما. أمثلة بالواقع يعني.
أكيد يعني مسرورين جدا بوجود الدكتور والأكاديمي والباحث مروان حسين، إجازة في بيولوجيا والكيمياء الحيوية، طبيب أو ماجستير دكتوراه في الأحياء الدقيقة والطبية من جامعة دمشق. جدا كنت مسرور بوجودكم دكتور، شكرا شكرا لكم. لكم. شكرا لمستمعينا ومتابعينا، كنت معكم أنا عماد خلف من وراء الميكروفون، وزملائي بالكنترول لافا ولورين. ألف شكر للدكتور والباحث الأكاديمي مروان شكرا حسين. لكم، الله يعطيكم العافية. إن شاء الله تكون معلومات مفيدة. أنا يمكن المعلومات قد تكون ناقصة، ولكن تحتاج إلى توصيل أكثر. إن الوقت شاء الله هو يكون في كان مجالات أخرى أو فرص أخرى إن شاء إن الله. شاء الله شكرا فرص لكم، أخرى. الله يعطيكم العافية. شكرا لكم أيضا متابعينا. للأسبوع القادم ضيف جديد وحلقة جديدة، ضلوا بخير وسلامة.